السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله عايزين نعرف حاجة ممكن تحصل لبعض الستات كتير جدا ونتيجة عدم معرفة منهم لأسبابها. إيه هي الحاجة دي؟ هي هبوط الرحم أو سقوط الرحم. الست دي ممكن تيجي تشتكي من إيه؟ تيجي تشتكي إن في حاجة زي البيضة نازلة منها. دي شكوى عامة كتيرة، كل الناس تقريبا أو كل الستات اللي بيحصل لهم كده تقول أنا حاسة إن في حاجة زي البيضة نازلة مني، مش عارفة ده ايه. ده اسمه هبوط الرحم او سقوط الرحم. طب سقوط الرحم ده ممكن يحصل ليه؟ ممكن يحصل مع تكرار الولادة، خاصة الولادة الطبيعية. واحدة ولدت 5-6 مرات 7 مرات 8 مرات كلها طبيعي، فطبعا عضلات الرحم بتضعف فيبدأ ينزل بعيد عن مكانه. طب ده بيحصل ازاي؟ بيحصل وبيبقى درجات، يعني في الأول بيبقى أعراضه بسيطة جدا، بعد كده بتزيد حبة حبة. طب بتزيد ليه؟ بتزيد علشان السبب بيزيد، يعني الست بتفضل تخلف تاني وتاني وتاني، أو واحدة ست عندها إمساك وتبدأ يحصل لها عملية الحزل، فطبعا طول مدة الإمساك كل شوية إمساك فتبدأ برضو يزيد سقوط الرحم. واحدة ست عندها كحة متكررة عمالة بتكح برضو، فهو برضو عبارة عن إيه؟ عبارة عن إن هي بتحزق برضو. طب واحدة ست بتشيل تقيل كل يوم، بتشتري مثلا حمل حاجة كبيرة كده، أو هي وظيفتها أنها تشيل حاجات تقيلة، أو بتشيل أنابيب مثلا، أو يعني حاجات كتيرة بهذا الشكل. أي حاجة بتحصل نتيجتها إنها تشيل حاجة تقيلة ويكون فيها حزق، فطبعا ده بيكون إن هو يعمل لنا سقوط في الرحم. طيب لما الست بيحصل لها سقوط في الرحم في ليه أنواع. أول حاجة إنه يسقط في النص الأول من المهبل، تاني حاجة يسقط لغاية ما يبقى عند فتحة المهبل، تالت حاجة إن هو يكون عند خارج المهبل، وفي رابع حاجة إن يكون الرحم كله خارج المهبل. طب لو حصل كده الست يحصل لها إيه؟ طبعا أولا هيبقى في عندها آلام في الظهر، طبعا هتبقى مش قادرة تمشي لأن في حاجة نازلة منها، وممكن يحصل ما بينها احتكاك، والاحتكاك ده يسبب لها التهابات، يسبب لها كمان السلس البولي، ان هي ممكن تنزل بول باستمرار، ممكن تعمل التهابات في مسالك البولية، آلام في الحوض، نزيف مهبلي من عنق الرحم، طبعا ممكن كمان تعمل صعوبة في التبرز. كل ده ممكن كمان يحصل لها معاها آلام في العلاقة الزوجية، إفرازات متكررة، إصابات في ضعف العضلات. كل ده بيحصل كمان لو كان الجنين كبير في الحجم، كمان ممكن يحصل عند الست نتيجة تقدم العمر. طبعا اللي بيحصل ده بيسبب ايه كمان؟ ان ممكن الست احيانا لما تدخل الحمام ما تعرفش تعمل حمام غير لما ترفع الرحم ده، تدخل ايديها وترفع الرحم وترجعه مكانه عشان البول ينزل. طبعا الست بتبقى تعبانة. لو الحالة عندها كانت بسيطة، يعني كانت من الحالة الأولانية دي، ممكن بيحصل معاها انها تتعالج وما تاخدش ما تعمل لهاش عملية. اما لو كانت الحالة متقدمة قوي فديت لازم يحصل انها تعمل عملية علشان ترفع الرحم لمكانه. طبعا بنراعي لو كانت الست كبيرة في السن، طبعا عشان البنج وعشان تأثير الكلام ده كله عليها، فالمفروض ان احنا نحاول ان احنا ما نشيلش تقيل، المفروض ان احنا الخلفة ما تكونش كتير علشان نحافظ على جسمنا، نحافظ على ان احنا ما يحصل لناش مشاكل في حياتنا. الست تحاول على ان هي تمنع انها تشيل تقيل. الكحة لو حصل كحة تعالجها بسرعة، لو حصل امساك تعالجه بسرعة، فبالتالي ما يحصل لهاش عملية سقوط الرحم. سقوط الرحم دي من المشاكل اللي بتؤرق الستات، وطبعا دي بتخلي الست حاسة انها مش واثقة في نفسها، نتيجة ان هي هتأثر على حياتها الزوجية، نتيجة ان هي هتعمل لها سلس بولي، فطبعا هيبقى في عندها رائحة مش كويسة، نتيجة ان هي هتعمل لها التهابات متكررة، فطبعا هتبقى تعبانة. فياريت كل ست تحاول تحرص على نفسها. لو هي حبت انها بتخلف كتير، ياريت تحافظ على انها تعمل تمارين رياضية علشان تقوي عضلات جسمها وتبقى عضلات الرحم قوية فما تنزلش بسهولة، وبكده تقدر ان هي تحافظ على نفسها. ياريت اكون انا قدرت ألم ببعض المشاكل اللي بتحصل نتيجة العلاقة اللي هي بين الحمل الكتير وبين سقوط الرحم، اكون اديت فكرة عن ازاي ان احنا نحرص على ان احنا ما يحصل لناش هذا الموضوع، لانه موضوع صعب جدا وبيأثر على نفسية المرأة كتير قوي. يا رب تشفي كل مريض. مع السلامة.
لو استفدتوا من كلام جدتي قولولنا في التعليقات، وما تنسوش اللايك والاشتراك عشان توصل لكم باقي الحكايات من حكاية مع جدتي.